سلام سلام خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير ويلاقيكم la vidéo تاعي وانتم كامل بصحتكم وعافيتكم. صليوا على النبي عليه الصلاة والسلام، وان شاء الله la vidéo تاع اليوم رايح يعجبكم. ما تنسونيش البنات بال like وبال commentaire شباب كيما نتوما. اليوم رايح نشارك معكم journée ولا اروع. حبيت نبارطاجي معكم كامل واش صرا في هاد la journée، وصورت لكم هكا مقتطفات. الاول حاجة ان شاء الله رايحين نبداو بها هي الوصفة تاع المحاجب ولا طريقتي الخاصة كيفاش ندير المحاجب. ما نقولكمش اني راني professionnelle فيهم، لكن كل مرة راهي تخفى في يدي فيهم الحمد لله. donc حبيت نبارطاجي معكم الطريقة، كنت déjà شاركتها معكم من قبل. انا في المقادير تاع العجينة تاع المحاجب ندير 2 كيلات سميمده. هنا قبل ما نكملوا المقادير، هنا في هذا النهار المحاجب كنت درتهم في الفطور وفي العشاء، لكن في الفطور ما قدرتش نصورهم وكنت مزروبه فيهم بالبزاف. في العشاء قلت والله غير نبارطاجي مع خياتي الطريقة. كما قلت لكم ندير 2 كيلات سميمده، كيله فارينه وكيله ونص ماء دافي والملح. انا نحب ديما في العجين نخلط بالماء دافي، يجيب لي ربي يعطي نتيجة خير من اللي يكون الماء بارد، شغل العجينة ليه ليه تتعجن معاك. bon هنا ديما مليح يكون النوعية تاع الفارينه والسميمده تكون شابه باش لكم نتيجة هايلة. عجنتهم، يعني ما وريت لكمش هذيك التحرحيره كيفاش عجنتهم. كي طرات معايا العجينة وجدت حطيتها à côté تريح. هنا كنت طيبت la sauce هي الاولى، درت طوماطيش البصل ودرت شوية تاع الدجاج مرحي والفرماج. هنا هاد الفرماج ديما نحب المحاجب تاوعي ندير فيهم الفرماج، يوليو بنان بالبزاف. هما المحاجب بنان وكي تزيدي لهم الفرماج يوليو ولا اروع. كما راكم تشوفوا قرصت كامل العجينة تاعي. هنا في هاد ال bol اللي استعملته خرج لي 15 حبه. بصح وشنو هي البنات، خدمتهم صغار هاد المرة، ماشي كيما la dernière fois خدمتهم كبار. خدمتهم صغار وجاو رقاق وشابين، جاوني خير تاع الفطور كي خدمتهم بالزربه. الحاجة اللي تخدميها كي تكون، عفوا، كي تكوني يعني في غرضك تخرج خير ملي كي تكوني مزروبه. donc في العشاء كان عندي الوقت اكثر من الفطور. Voilà خرجوا لي 15 حبه، قلت لكم خدمتهم صغار وجاو شابين وطريين. وقلت لكم كي تزيدوا لهم الفرomاج يجيو ولا اروع شابين. قرصتهم زدت خليتهم يريحوا شوية، كل ما تخليها تطلق هذيك العجينة كل ما تولي لك هايلة. وبالنسبة للبنات اللي مازال يتعلموا ولا قادرين تستعملي papier cuisson، تحلي عليه، تقطعي هذيك ال papier cuisson هذاك المربع، تقطعيه على حسب المحجبه تاعك شحال راكي حابة تكون الحجم تاعها، وتحلي عليه باش كي تجي ترفديه ما تتقطعلكش. ولا خدميهم هكا صغار كيما خدمتهم انايا، كي تجي ترفديهم يترفدوا لك facilement. وشنو هي البنات، المحاجب يحبوا الدليك، يحبوا تدلكيهم مليح ويحبوا تخليهم يريحوا باش يتحلوا لك. Normal كي تتقطع لك شوية العجينة يعني مع الطرف، هذه عجينه ماشي وشنو، normal كي تتقطع لك، لكن ماشي حتتقطع لك يعني بشكل كبير. Voilà ها هي الطريقة كيفاش راني نحل فيهم، يعني تطلعي العجين هكا وترفديه يبدا ينحل معاك غير بالعقل. قلت لكم هنا انا خدمتهم صغيورين، نخليكم تشوفوا الطريقة. و vraiment البنات جاو بالبزاف بنان، مانيش نزوخ بصح بالبزاف جاو بنان. Voilà نتمنى ان شاء الله ندير لكم ال courage هكا باش تنوضوا نتوما تاني ديروهم، parce que هنا كنت شفت حبيبتي كيتا ستار ديزات. بالمناسبة تحياتي لهاد القناة وكل القنوات اللي راهم معايا، نقول لهم ميرسي بزاف. يعني ديما نتوما تدعموني وديما نتوما الاوائل اللي تشجعوني، نحبكم بالبزاف وتمنياتي لكم كامل بالنجاح يا ربي. Donc هي كانت دارتهم و vraiment خاص شهاتني، قلت لها والله غير غدوه نديرهم، وكما كان الحال درتهم فطور وعشاء. نخليكم مع الطريقة ومن بعد ما تروحوش بعيد. جاني cadeau في هاد النهار بزاف هايل من عند قناة حنان جزيريه، نخليكم ومن بعد نعاود نرجع لكم تشوفوا ان شاء الله واش بعثت لي. بلا ما ننسى البنات، هنا bien sûr كي ديريهم يطيبوا ديري شوية النار متوسطه، وغير تبدا تشوفيها هكا تبدا شغل تنشف لك من الفوق، وسيلها شوية زيت هكا وقلبيها، ومن بعد تشوفي المحاجب تاعك يبداو يتنفخوا شغل هكا يتنبلوا هكايا، عارفه بلي راح يخرجوا لك بزاف شابين وبزاف بنان. هنا يعني البنات اللي يقولوا مستحيل حنا ما نقدروش نديروا محاجب، ولا كاين بزاف يعني معايا ولا الناس اللي ما نعرفهمش كيف كيف يخافوا لا يديروهم ولا يقولوا ما ننجحوش، صدقوني غير انا ثاني كنت كيفكم وكنت نقول مستحيل اني انا نطيب المحاجب، مستحيل، كنت نشوف فيها مهمة مستحيلة. mais كل مرة هكا نجرب نشوف، نبدا هكا اختارت ماشي كيما قال لك ماشي من اول مرة كي حتنجحي فيهم 100%، لكن مع الولف ويديك يخفافوا فيهم اكيد راكي رايحة تخرجيهم شابين. البنات قبل ما ننسى ثاني، هذا الرايب جرباتو ماما، كنت يعني شفتو عند صاحبتي قناة روتينات وتدابير ام محمد، اللي بالمناسبة ايضا نوجه لها تحياتي. درتو بالحليب تاع الشكاير، جرباتو ماما vraiment خرج رايب ولا اروع، والله غير ينحي على القلب هاكي يبرد لك قلبك والله. جربوه البنات، يعني راكم تشوفوا الرايب راهو غير يزيد يغلى والبنه وغير يزيد يغلى 15000 في القرعة وكامل وما تكفيش كامل العائلة، بحليب بشكاره تاع حليب تاع 2005 ولا تاع 3000 ونسيا درتي رايب الله الله، و surtout في شهر رمضان راكم رايحين تلقاوها كي الحسنة. نخلي لكم الرابط لتحت في صندوق الوصف للطريقة كيفاش راكم رايحين ديروه، وجربوه البنات وردوا لي بالخبر. وهنا هذه هي النتيجة تاع المحاجب تاوعي اللي شهيتها، نقولها سمحي لي سمحي لي سمحي لي شهيتك في الجنة، vraiment خرجوا ولا اروع، واللي كلاوهم نقول لهم بصحتكم والحمد لله كي عجبوكم. البنات جربوا الحاجة اللي ما تعرفوهاش جربوها، الدنيا يعني نعيشوها مرة برك، اذا خسرت لك وصفه حتنجح لك الوصفة ال deuxième وهي رايحة، يعني surtout كي تكون هكا حاجة في قلبك وانتي ما تعرفيش ديريها. بالعكس انا نزيد نتحمس parce que انا كنت نحب ناكل المحاجب وما نلقاش اللي يديرهم لي هكا، يعني وقت ما نحب انا يديرهم لي، alors وليت نتعلمهم حتى وليت انا كي نتشهاهم نوض نديرهم وحدي. هذه هي ناكل حنة يدي. voilà البنات نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم، وهذه هي خياتي العزاز. ما تروحوش بعيد، كما قلت لكم لحقتني هديه في هذا النهار وفرحتي لحقت للسما، لحقت لعند ربي سبحانه. وهاد الانسانة هذه تمنيت لها ان شاء الله يكون عندها قصر في الجنة، وهي وعائلتها وكل الناس اللي تحبهم ان شاء الله كامل تلمهم جنة ربي سبحانه. رسلت لي هديه، هاد الانسانة هي اخت في الله، كما قال كاين اخوات اللي ما يولدوهمش امهاتنا، يفرحوك يعني بالشيء يعني ما تتوقعيش كامل هذيك الحاجة تجيك رايحة تجيك. vraiment نهضر من قلبي ومانيش قادرة يعني نخير الكلمات اللي يكونوا من مقامها ويكونوا يعني كما يقولوا نقدر نعبر فرحتي ليها، vraiment مانيش قادرة نخير الكلمات. رسلت لي هاد الهدية و يعني كانت هديه بزاف قريبه على قلبي وفرحتني بها، وكما قال لك ما شاء الله عليك. هاد الانسانة هي عندها قناة déjà، عندها قناة في اليوتيوب، قناتها اسمها حنان زيريه. اليوم راني غير القنوات parce que الناس كامل اللي نحبهم الحمد لله راهم دايرين بيا، والحمد لله ربي يخليهم لي كامل كامل، اللي تفكرني بدعوة خير ب geste بصباح الخير في النهار، تفكرني بصباح الخير في النهار نقولها ربي يخليك ليا وربي ديما تلقيني ونلقاك ان شاء الله في الشدة والفرح. هذه هي voilà البنات، شوفوا واش رسلت لي. كما قلت لكم راح نخلي لكم القناة تاعها لتحت في صندوق الوصف، ولا ديروا la recherche عليها، اسمها قناة حنان الجزيريه. حنان الجزيريه هذه هي. رسلت لي هذا ال drap تاع deux places من خدمتها، vraiment خدمتها يا البنات متقونه على حبه هاك على حبه. ماما شافتها، ماما على بالكم باللي خياطة، قالت لي خدمتها ما شاء الله هايل هايل. وهذا الموديل هذا كما كنتم تعرفون راني مع الشوار وكامل، هذا الموديل مازال كاع ما شورتش منه، ما عنديش منه، وجابته لي هي vraiment عجبني. كما كنتم تشوفوا هذه مخده اللي تجي في الوسط، وبعد نخلي لكم ثاني les photos هكا صغار تشوفوا، كانت هي déjà صوراتو تشوفوا يعني كيفاش يكون مفرش. Voilà، هذه مخده الصغيره. شوفوا هذيك التفصيله تاعو، واو واو، نقول لك ما شاء الله، ربي يحفظ لك هذوك اليدين ان شاء الله، ويحفظ لك وليداتك وزوجك الكريم وكل الناس اللي تحبيهم. وانا حبيت ثاني هذه الفرحة هذه اللي فيا، حبيت نبارطاجيها معاكم وحبيت نشاركها معاكم، وان شاء الله اللي يفرح لي الفرحي ان شاء الله ربي يرزقه اضعاف الفرحة تاعي. الدرا كان بزاف هايل حنان، ميرسي اختي. وبالك الفيديو ولا تصاور مش رايحين يوريو يعني vraiment الجمال تاعو كيما تشوفيه بعينك ويتفرش وكل شيء، يعني بالطبع ما عطالوش حقه يعني la vidéo. هنا راني مصوراتو بالزربه، لكن بزاف هايل. نقول لك يعطيك الصحة من جهة القماش، من جهة الموديل، من جهة التفصيله، من جهة المخايد ما شاء الله كبار كيما يحبهم قلبي، انا نحب المخايد دوك الكبار. يعني يعطيك الصحة، ربي يخلي لك هذوك اليدين اللي خدموهم ان شاء الله، ربي يحفظك. وكما كنتم تشوفوا فيه هذيك المخدة الصغيرة اللي قلت لكم تجي في الوسط، وفيه زوج مخايد كيما هكا مشبحين بنفس الشبح تاع المخدة الصغيرة. دوك نزيد نجبدها لكم ثاني، يعني نفس الموديل تاعها. وفيه زوج مخايد simple، يعني هايل ما شاء الله البنات. Voilà، فيه زوج مخايد هادو simples، وفيه ثاني ال drap و la housse تاعو، ال drap بنفس القماش تاع المخايد كيف كيف، و la housse تاعو، يعني هايل هايل هايل. انا عجبني ما شاء الله، يعطيك الصحة حنان. قلت لكم نخلي لكم قناتها لتحت في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت، ماذا بيا تفرحوها كيما فرحتني. اسم قناتها حنان الجزيريه، تقدروا حتى ديروا la recherche تلقاوها، راهي حاطه فيديوهات وصفات ما شاء الله. هي خدمتها هكايا ما هيش مبارطاجيتها، لكن من جهة الوصفات يعني والروتينات تاعها vraiment كم رايحين تستفادوا بالبزاف. وراهي دايرة ان شاء الله فيديوهات رمضان ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله كامل تدخلوا تتابعوها وتفعلوا زر الجرس في قناتها هكا باش يوصلكم كامل جديد. وكما قالت عليها ماما، قالت هي انسانه كريمة، يعني هي ماشي هداتني برك كرمتني، يعني ما هداتنيش غير هذا ال drap برك، هداتني ثاني زوج قنادر. دوك تشوفوهم، دوك تشوفوا الموديل تاعهم، وزيد نحط لكم هكا تصويره صغيرة باش تشوفوا كيفاش تلبس. انا عجبوني les couleurs تاعهم في زوج، جايين les couleurs تاعهم منورين، وحده foncé وحده شوية كلار. في لبستهم هايلين ما شاء الله. كما قالت لي هي تلبسيهم في عشوه ولا تلبسيهم هكا في مناسبة يعني خفيفة، حاجة يعني خفيفة vraiment هايلين. حنان نقول لك يعطيك الصحة، عندك le goût، وان شاء الله ربي يقدرني حتى انا نفرحك وربي ان شاء الله يلاقينا في ساعة الخير. صدقوني البنات، يعني هاد الانسانة مازال ما تلاقيتهاش face à face، يعني فقط نعرفها، تعرفت عليها بسبه اليوتيوب وحكينا sur ماسنجر، وتعارفنا هكا، ويعني تعرف عقليتي نعرف عقليتها، نعرفوا حتى ظروف يعني بعض، لكن face à face مازال ما كتبش ربي. وان شاء الله تجي مناسبات، ان شاء الله افراح، وان شاء الله تجي مناسبات شابه ونتلاقاو ونزيدو نتعارفوا اكثر واكثر. لكن حنان من الناس اللي تحسي انك كي تهضري معاها تحسي بلي انك تعرفيها déjà وعندك 10 سنين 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 معاها. هي انسانه ما شاء الله، ما عندي ما نشكر فيها. البنات لو كان الجميع يعني اللي راهم معايا ويعرفوها، نتمنى ان شاء الله يشهدوا باخلاقها ويشهدوا يعني باش ما يقولوش يعني الناس راهي تزيد في نوال راهي تزيد فيها. Vraiment البنات قراو التعليقات، البنات اللي يعرفوا حنان نقول لكم قولوا وشهدوا واش راني نقول. هذه هي، قراو التعليقات البنات تعرفوا قيمة الاخلاق اللي راني نهضر عليهم، ولا راني نقول على هاد الانسانة. Vraiment قد ما تشكريها وقد ما تمدحيها قليل فيها، انسانه ما تشوفي منها ولا ضر هكا ولا نتفه ضر والو، يعني ما شاء الله عليك، ربي يحفظك وربي ربي يرحم اللي رباك. هذه هي. شوفوا البنات قلت لكم يعني القنادر هادو عجبوني بالبزاف، اعطيوني رايكم نتوما فيهم. والموديل هذا ثاني عجبني هايل هايل. Désolée البنات شوية راني مغلوقه، كم تعرفوا la grippe هاد الايامات راهي دايرة حاله، donc c'est pour ça la voix تاعي شوية راهي متبدله. قلت لكم يعني الموديل بزاف هايل، يعطيك الصحة حنان، عندك le goût ما شاء الله عليك. و les couleurs ثاني كي لبستهم زادو يعني ينوروك هكا، les couleurs هادو ضاويين منورين. يعطيك الصحة أختي، وقد ما نقول قليل، قد ما نشكرك قليل. كما كي تشوفي يعني وريت لكم غير شوية يعني في لبستها كيفاش تجي هايلة هايلة ما شاء الله. يعطيك الصحة، وإن شاء الله ربي يحفظ لي حباباتي ويحفظ لي عائلتي ويحفظ لي كل الناس اللي يحبوني ونحبهم، وإن شاء الله ديما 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 ربي يخاوينا وديما نقعدوا يعني سند لبعض. الدنيا ديما يعني الدنيا تخلص وما نحين نديو منها حتى حاجة. كي نربح العيب الانسانة ولا هي تربح لي العيب مانيش راح ندي منها حتى حاجة، contraire تبقاو غير تصرفات الملاح. ماناش نقولوا احنا انسان، يعني احنا انسان نغلطوا وعندنا زلات لسان وعندنا لحظات يعني نتقلقوا فيها، لكن الانسان الحاجة اللي مليحة فيه انه ما يكونش يربي الحقد وما يكونش يربي الحسد، يكون ديما قلبه صافي وديما يسبق هو باش يصلح هذيك العلاقة. نجيو لحاجة واحدة اخرى. اليوم هضرت بزاف هاد la vidéo باين راح يخرج طويل، mais صبروا عليا برك. نجيو يعني اخر نهار واش يعني الحاجة اللي حابة نبارطاجيها معاكم، اني بديتها déjà وان شاء الله نتوما ثاني تبداوها. انا حابين نديرو تحدي رمضان. تحدي رمضان هذايا كما كنتم تشوفوا قبل ما نكمل هاد التشحيحه هذه كنا déjà مستعملينها، donc كسرناها غير شوية، ما حبيناش نكسروها كامل، خير من هذيك تاع الحديد وكامل. انا عاودت درت لها الورقة ودرت لها سكوتش وغلفتها ونعاود نستعملها، voilà، خير من اللي نروح نرميها ولا نجيب وحده الحديد نخسر عليها كما قال لك دراهم هذوك باطل. هذه تاع الفخار كي تتكسر تقدري تعاودي تغطي يعني منين تكسرت وتعاودي تستعمليها. المهم ماشي هذا موضوعنا، الموضوع تاع اليوم هو تحدي رمضان. كيفاش رايحة ندير ان شاء الله في هذا رمضان اللي ان شاء الله يا ربي حيشاركوني فيه كامل عائلتي. voilà، هذا رمضان هذه اول حاجة تحبي ديريه نتيا تاع الشهر، يعني كل شهر تحط كل يعني شهر تجيبي هكا ورقة تكتبي فيها 30 يوم، وكل نهار كي حتحطي واش كتب ربي سبحانه. انا ما نيش نقول لكم ما عنديش دخل يعني كبير، عندي دخل غير صغير في الدار، donc رايحة ندير ال minimum وال maximum من 100 دورو حتى ل 5000، هذا هو حدي. واذا ربي كتب لي ورزقني راح نزيد اكثر. voilà، donc انتي كل نهار راكي رايحة تحطي واش كتب ربي سبحانه. كيما قلت لكم 100 دورو ل 5000، هذيك 100 دورو قادرة تبدل حياة انسان. هذه هي، ما عمرك لا تقلل لي من قيمة الصدقة تاعك ولا الرزق ديالك، عمرك ما تقللي من قيمته، خاطر ربي سبحانه هو اللي بارك. voilà، donc كل ما تحطي هذيك الحسبة اللي كتبها ربي راكي حتكوشي على هذاك النهار اللي حطيتيه فيه. voilà، ولا ديريها كتحدي رمضان يعني مفتوح، بحكم اني راني بديته شوية retard، لكن ان شاء الله يا ربي يقدرني فيه. voilà، يعني قلت لكم ديروه مفتوح، تخليوه يعني حتى نهار يعني la fin تاع رمضان قبل العيد، تخرجوا واش كتب ربي من هذيك الحصاله وتشريو بها لبسه، يا لو كان هكا تريكو ولا حاشاكم صباط ولا عفسه، يعني لو كان يعني ماهيش غالية رخيصة تشريوها تمدوها الانسان ولا طفل ولا طفله يتيمة، وان شاء الله ربي يتقبل. اهم شيء انه تكون الصدقة خالصة لله تعالى. ان شاء الله يعجبكم la vidéo تاع اليوم وتعجبكم الافكار اللي شاركتها معاكم. ما بقى لي واش نقول لكم غير تهلاو في روحتكم، ما تنسونيش بال like وبال commentaire وبالاشتراك وتفعيل الجرس باش يلحقكم كامل جديد. نتلاقاو في فيديو اخر في روتين اخر مع تدبيرات اخرى. تهلاو في روحتكم، سلام.